السلام عليكم اخواتي، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وبصحه جيدة، ومرحبا بكل من انضم للقناة ديالي. مرحبا والف مرحبا، ونتمنى تكونوا كتستافدوا مني ولو بالقليل. اليوم غادي نشوفوا هاد الطرز هذا ديال الشعر ديال البنات اللي داير ضجه هاد الايام في مواقع التواصل الاجتماعي، وطلبوه مني بزاف العديد ديال الاخوات. جيت نطبق معكم هنايا الطريقة، نتمنى تستافدوا منها، وغادي نعاود معكم طرق اخرى ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا راني رتقت الخيط على الطريقة ديال الرباطي، وها انا غادي نعمر بعدا هذاك الدائرة ديال الراس، ومن بعد نرجع نكمل معكم الطريقة. وسمحوا لي بزاف بنات، كنت باغا ننزل لكم الطريقة ولكن الظروف وزدت قصت الصبع ديالي ما قدرتش نخدم به في دوك الايام اللي كان عاد تقاس، ما قدرتش نخدم به حتى حاجة، يعني حتى ولا شوية عاد وليت نخدم. نتمنى تعذروني. هنا بنات غنخليو واحد الطول اللي هو معقول هكذا، غنخدم غير بالابهام ديالي. وهاد الغرزه راه déjà خدمتها معاكم في واحد الوريدات، نتوما غادي نجي لهنا ندخل هنا ونخرج في النص. هنا هانتوما الطول هذا اللي هو معقول، نخلي واحد الطول بهذا الشكل هذا، وغادي ندخل هنا الوسط. نسد هادي، نعاودو نخرجو لهاد الشكل هذا. هادي يعني غير بحال كتثبت لينا الخيوط. فين نشدهم غير بالابهام ديالي. هنا البنات حيت ما كيبقاش لينا الخيط هكايا، حيت ما كيبقاش لينا الخيط هكا طويل باش نعاودو نديرو غرزه بحال هذه، باش نعاودو نديرو غرزه الشعر بحال هكا. نتوما هنا هو بدا كيتكون ليا الشعر. هنا اش كندير، كنحيد الابره وكنخلي هذا الخيط هذا هكا مطلوق، كنجيب خيط اخر وغادي نكمل الخدمة ديالي. هنا درت عقده في الخيط وكملت الخدمة ديالي من البلاصة فين خليتها. كنفيكسيوه بهاد الغرزه هادي، كنعاودو نخرجو هنا بهذا الشكل. هنا اخواتي من بعد ما ساليت الشعر ها هو كما كتشوفوا هكذا. من بعد ما كنساليوه تنجيو لهاد الاطراف هادو وكنقطعوهم بحال دابا هادو طوال غنحيدوهم، نجيو للاطراف بحال هكا ونقطعوهم على هاد الشكل. بحال هاد الشكل هذا، وتما غادي تبان لنا المشيطه اللي بغيتو ديروا لها، يعني ما ماشي ضروري تكون مشطه كيف. بحال المشيطات اللي كنديروا للبنيات ديالنا الله يخليهم لينا، اللي ما عندهاش الله يرزقها يا ربي الذرية الصالحة. صافي بنات، هنا غادي نجمع ناخذ واحد بعض الخيوط وغادي نخدموا السبوله. اللي مولفه تخدم السبوله راه تعرف. صافي كنحطوا واحد فوق واحد ونعاودو نديرو على هذا الشكل هذا، يعني ما تنهزوش بزاف هكذا بهذا الشكل. عاوتاني نهزو على هذا الشكل هذا. هكذا نبقاو غاديين حتى نهبطو لتحت. على هذا الشكل هكذا. هكذا صافي. هنا غادي تكونوا لنا جوج ديال، غادي نجيو لهادو اللي من هنا نهزو بعض الاطراف بهذا الشكل هذا. يعني هادشي خصو شوية ديال المسافة على هذا الشكل. نجيو عاوتاني للاطراف الاخرى. صافي ها هو الشعير ديالنا عقدناه. من بعد اش غنديرو؟ غادي نديرو هكذا وحنا حصلنا على ضفيرة.